بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتساءل بعض الإخوان عن بعض الصور التي نشرتها نازا هذه الأيام، وتدعي فيها أنها أول صورة من نوعها للفضاء السحيق، وأول صورة التقطها تلسكوب جيمس ويب الذي أرسلته للفضاء. ولكن ما لا تعلمه يا صديقي، الذي يصدق كل ما يقدمه له الغرب، وخصوصا نازا الدجالية وذيولها ممن يتبع لها، أنه قد سبق ونشرت نازا بنفسها نفس الصورة منذ العام 2015، وقالت في حينها أنه التقطها تلسكوب هابل، وقالت إنها الصورة الأولى من نوعها لانفجار متوقع لنجم مستعر سوبر نوفا، أو المستعر الأعظم ريفسدال. الصورة كما قلت، الصورة الأولى هي ما نشرت نازا الآن، وهي التي نشرت نازا الآن، وهذه الصورة أمامنا هي التي نشرت عام 2015. وسأترك لكم رابط الخبر في أول تعليق مثبت من موقع نازا بالعربي، وذلك بتاريخ 21/12/2015، لتطلعوا على كذب وكالة الدجال نازا وأتباعها وذيولها، مدى الكذب الذي تنشره من حولنا، ولا توجد أي معلومة صحيحة تعطيها هذه الوكالة. فكل ما تنشره كذب في كذب، فقط يتبقى هل سنكتشف هذه الكذبة أم لا نكتشفها. وإذا سنقوم بإطلالة على حقلنا الكهرومغناطيسي وتشوهاته الدائمة، حيث أن حقلنا المغناطيسي تتكون به دوامة حمراء، ونلاحظ أيضا ميلان شديد لثنائي القطب كما يظهر في الصورة أمامنا. فهذا الميلان يتسبب فيه تلك القوة الكهرومغناطيسية التي تدفع شمالنا بعيدا وتجذب الجنوب، وهذا ما يتسبب كذلك في هذه الدوامات الحمراء الشديدة التي نراها في حقولنا الكهرومغناطيسية. أما بالنسبة لسرعة الرياح الشمسية فهي متدنية، وفي حدود لا تتجاوز 550 كيلومتر ثانية. وقلنا سابقا أنه في حال تحقق الشرطين المتلازمين، وهما زلازل الميجا ريختر العنيفة والانهيارات الحقلية المتتالية خلال حيز زمني يمتد لأسبوع، حينها نعلم أن الطارق حل ضيفا ثقيلا على مدار المشتري، وعندها سيبدأ العد التنازلي للوصول، أو نكون قد دخلنا في سنة الوصول. فكما قلت، هذه التشوهات، تشوهات الحقول أو خطوط الحقل المغناطيسي للأرض، فهي دائمة، لكن تبقى أنها لم تصل بعد للانهيارات التامة أو لحد الانهيار التام، وذلك لعدم توافر التواتر النبضي الانصبابي القوي. لو تتالت رشقات الضغط على الحقل الأرضي قد نصل للانهيار، ولكن نحن في بداية شهور الاصطفاف، ونقترب شيئا فشيئا من أقرب نقطة مدارية، لذلك لا نتسرع وننتظر الوقائع فقط. وهذا إن دل على شيء إنما يدل على أن نيبيرو بالفعل لم يتجاوز مدار المشتري، وأعزو هذه القوة وهذه التشوهات وقوة هذه النبضات للاصطفاف المداري الذي نعيشه الآن
هذا الاصطفاف يرسم لنا شكل نبضات مسلطة تماما على الحقل الأرضي ومتداخلة مع الرياح الشمسية. فالأرض الآن بين فكي حقل الطارق ورياح الشمس، وهو الآن رغم أن كما قلت أن الرياح الشمسية ضعيفة، وهو الآن يشرق من الجنوب الشرقي عند غروب الشمس في الشمال الغربي وبنسق واحد، والعكس صحيح الغروب والشروق. ولا يمكن أن تتحقق الزلازل العنيفة المرتقبة إلا إذا كان هناك إشعاعات مختزنة زائدة عن حدها، فيتم التفريغ تبعا لكمية الشحن المكتسب. وقد لاحظنا تفريغا قد يعتبر جيدا اليوم، حيث أنه في جزر بالمحيط الهادئ تتالى زلزالين قويين. الأول جاءني إشعار بقوة 7 مع تحذير من التسونامي، لكن بعدها تم وضع 6 درجات فاصلة 6 به، تم تغيير تلك القيمة إلى 6 درجات فاصلة 6، والثاني وضعت له قيمة 5.4 درجات وسنعطيه قيمة 6 درجات كذلك، وآتى بعد الأول ب11 دقيقة، جاء بعد الآخر بعد الأول ب11 دقيقة. فزلازل 7 ريختر يعتبر تفريغا قويا للشحن الطاقي الذي تتعرض له الأرض منذ مدة، ويتم التفريغ بنبضات زلزالية ضعيفة ومتوسطة. الآن بدأنا نلاحظ أن القوة الزلزالية ما فوق 5 بدأت تكثر شيئا فشيئا. المهم أنه كما قلت يتم إنقاص القوة الزلزالية، يتم التلاعب في القيم الزلزالية، حيث أن كل زلزال تجاوز 5 درجات يجب أن نعطيه 0.5 درجة، نصف درجة على الأقل، لأنهم ينقصون منه. وبالنسبة للإخوان الذين لا زالوا يتساءلون عن متى موعد الوصول، ما دام التسارع أو تسارع الجملة المدروسة الطارق متغير وغير منتظم، فهذا يعني ماذا؟ يعني أننا لن نحدد موعدا تام ونهائي له، فعلمه عند الله سبحانه وتعالى فقط. والديل البلازمي كما أقول دائما سيتشكل عندما يتفاعل حقل نيبيرو الشديد مع الرياح الشمسية، ويحقق عتبة طاقة الانتزاع الإلكتروني للعناصر المشحونة المحيطة بالنواة، فهي سبب خفوته الآن، وستكون سببا لتألقه وظهوره لاحقا. الكائن الزائر الآن عند الإحداثيات النقطية التالية، وسوف أطرحها لكم ها هنا. المطلع الفلكي عند الساعة 19:29 دقيقة، والميل ناقص 21 درجة فاصلة 50. الدرجة القوسية عند منتصف الليل 36.5 جنوبا. بالاستفادة من حالة النسق الواحد التي سندخل فيها، لكن الطارق الآن يتواجد داخل أكوام من النجوم والمكورات العنقودية، حيث أن رصده من قبل هواة الفلك سيكون أمرا صعبا جدا. لذلك تتبقى الفرصة للسادة الراصدين المحترفين في تتبع إحداثياته، وقد يرصدونه ويلتقطون بعض صوره، والله ولي التوفيق وله علم الغيب والشهادة. وأرجو أن تكون الصورة قد وضحت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.